حفل سحور منصة إيفست للتداول الرقمي. معلومات قيمة وجوائز ومسابقات رائعة. خلونا نشوف الأجواء سوا. منصة تداول بأسواق التداول العالمية، عندنا 300 أصل تداول مشتق من 130 سوق عالمي. ايفست هي شركة اللي نشأت وتأسست على أجندة بطابع يختلف عن شركات التداول، بطابع له طابع استثماري أكثر من خلال نشر توعية وتعليم استثماري. ايفست اليوم عمليا موجودة بالشرق الأوسط بدول الخليج خصيصا، تعتبر الأولى سواء كان بعدد التسجيلات مثل ما ذكرنا احنا بال presentation بعام 2024 كان عندنا نقلة نوعية بالأعداد، كان عندنا مليون مشترك، وهذا رقم مش مفهوم ضمنا، هذا بيجي من ثقة العملاء شركائنا واسلوب وطريقة العمل. في عندنا أكاديمية ايفست اللي هي موجودة اونلاين بالموقع اللي هي متاحة، وعندنا ايضا شراكة مع أكاديمية بمملكة البحرين اللي بنعطي دورات أسبوعية للمبتدئين للمتقدمين ولغاية الاحترافية، بنقدمها بشكل أسبوعي. عندنا أيضا webinar أسبوعي اللي كل أسبوع بتكلم عن موضوع آخر من المبتدئين للمستثمرين وإلى آخره. فنحن بنقدم نعم دورات اللي هي من المبتدئ إلى المحترف.